الحمد لله، كما يقول لك هذه عنابه شغل داري. انا شغل العام اللي درتو في ال carrière ديالي meilleur عام درتو في عنابه. الحمد لله لقيت الناس les supporters، الحمد لله. ما يخفالكش الماتش تاع دوكا، الماتش تاع اليوم جاز ماتش ما شاء الله. حنا كنا حابين les 3 points، ما كتبتش. الحمد لله، تشوف les supporters تاع عنابه الحراش، ça fait grand plaisir. حاجة شغل حاجة تفرح، même حنا les joueurs كي شفنا هكذا les supporters وكاع خوا خوا، حنا تانيك طبقناها في ال terrain. الحمد لله، ما نقطة خير من ما كاش ان شاء الله، ونروحوا étape par étape ان شاء الله. و match nul كما يقول لك بين وبين، ماشي satisfait 100%، mais الحمد لله نقطة خير من ما كاش. و صافي كما يقول لك في الملاعب كامل هذوما partout ان شاء الله نشوفوا كيما الحراش وعنابه خاوه خاوه. ان شاء الله تكمل هكذا même في nationale 1، nationale 2، les catégories كامل هذوما، وربي يوفقكم كي عنابه كي الحراش ان شاء الله. صراحة الاجواء تاع اليوم ماهيش تاع قسم ثاني. اجواء كيما باينة شغل تعبر عن نفسها، اجواء تاع nationale 1، وقت شباب، les supporters، tribunes، stade ما شاء الله international. الحمد لله، ان شاء الله كاع les matchs يوليو يخرجوا هكذا ان شاء الله. يعطيكم الصحة صح. اليوم جبتوا نقطة من عنابه في مباراة كانت صعبه، قمة اوفت بكل الوعود. بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا المقابلة تاع اليوم ما كانتش سهلة امام خصم جريح، كان لازم عليه يربح خلي 3 points تاعنا هنايا، mais الله غالب. الحمد لله حنا كنا رجال، وفقنا ربي، حضرنا الماتش مليح. الله غالب كان الفوز قريب لينا، الله غالب، ربي يكتب كما هكا. دينا نقطة من ميدان صعب من عند خصم يعطيه الصحه، ادى مقابله جميله. شو نقول، ان شاء الله فيها خير لينا والعنابه، ان شاء الله يستاهلوا يكونوا بمراتب اعلى ان شاء الله. يعطيكم الصحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نقطة l'extérieur، وين تلعب مع عنابة يلعبوا على الصعود كيما حنا مرشحين ثاني. الحمد لله يا ربي. حنا البطاقة الحمراء أثرت علينا، كنا قادرين نخرجوا بفوز، على الأقل فوز. الحمد لله يا ربي، حنا رانا نخدموا étape par étape. نشكر الانصار تاعنا، انصار تاع عنابه، خاوه خاوه. باذن الله les stades تاع l'Algérie كاع هكا و les supporters كاع هكذا ان شاء الله.